السلام عليكم تلاميذ الاعزاء، بغيت نخرج معكم واحد العملية ديال احسب واختزل ما امكن. على فكرة هاد التمرين هزيت لكم من دوره يناير 2023 الدورة الثانية. ما كنبغيش نخدم معكم الفيديو كامل طويل باش الامتحان كامل باش ما يجيش الفيديو طويل، يعني كل مرة غنهز لكم جزء من الامتحان. هادو نقاط خصو يكونوا مضمونين. ما عرفتش علاش التلاميذ تيخطئوا في هاد الامتحانات في هاد التمارين بالضبط، وهما هادو الساهلين، هادو ما فيهم حتى شي حاجة، يعني ساهلين، خصهم غير جدول الضرب تتحفظوا صافي كتجاوب عليه. المهم ديروا pause للفيديو وخدموا وشوفوا واش غتخرج لكم النتيجة صحيح. صافي يلا انا غادي نبدا، نتوما اللي بغيتوا ديروا pause تخدموا عاد تجيو تفرجوا في الفيديو. عندي هنا 7 على 4 غادي نخليها باش ما نخربق، غنخليها هكا 7 على 4، نعاود نكتبها ندير زائد. هنا غنحسب هاد العملية. راه التلاميذ تيخطئوا بعض المرات، عرفتي اش تيديروا؟ تيضربوا 3 في 5 و2 في 4، تيخربقوا ما بين زائد وما بين الضرب. ملي يكون عندي زائد الضرب راه نيشان كنضرب هذا في هذا وهذا في هذا، نيشان كنضرب هذا في هذا وكنضرب هذا في هذا. راه التلاميذ كيخربقوا هاد العمليات. غادي نضرب 3 في 2 كم تساوي؟ 6، نحطها 4 في 5 20. هاني وصلت دابا لهنا. واش عاوتاني دابا هنا غنضرب هادي في هادي وهادي في هادي؟ لا، حيت هادي راه زائد، قبيلة هنا راه الضرب. اش كندير دابا؟ غادي تقول لي نضرب هادي في هادي وهادي في هادي، يعني نضرب 6 في 4 و4 في 20، نضرب 6 في 4 و7 في 20 و4 في 20، في الاخر نحط في الباط. ولكن راه لا ضربتي 4 في 20 كتكثر عليك العملية. دابا اول ملاحظة كنشوف ما بين 4 وما بين 20، كنشوف واش هي مضاعف، باش الا مضاعف غادي نحط انا العدد الكبير. دابا هذه طريقه صحيح ديال ضرب 6 في 4 وتضرب 4 في 20 وعاد دير البسط هكا وتضرب 4 في 20 هكا، ولكن غتكثر عليك، غتجيك العملية طويلة ويقدر التلاميذ تيخطئوا في الحساب هنا. اللهم اش تندير؟ تنشوف واش 20 مضاعف 4، 20 مضاعف 4 صافي نيشان انا غادي نجي نحط 20، ها هي، حيت 20 راها مضاعف 4. تنجي تنبدا نقول فاش ضربت 4 وحصلت على 20، ضربتها في 5، ايوا حتى 7 غادي نضربها في 5، ها هي 35. نحط العلامة اللي عندي زائد، غنقول 20 فاش ضربتها حصلت على 20، والو بقات هي، يعني حتى 6 نضربها في بحال 20 ضربتها في 1 وحتى 6 نضربها في 1 غتبقى 6، يعني بقات هي. ها هي العملية من الاول جاتني دايرة، ها هي. يعني شحال هنا؟ 36 40 41، ها هي 41 على 20. ها هي الطريقة الاخرى اللي قلت لكم اش غديروا، اللي تيكثروا عليهم التلاميذ العملية. دابا ها هي هذا الجزء هذا غنهزوه نحطوه هنا، راه حسبنا قبيلة، غنحطوا 7 على 4 وغنحطوا نديروا زائد 6 على 20. اش تيديروا دابا التلاميذ حتى تيخطئوا؟ هي صحيح، ولكن خصك تكون ها انت غادي تضرب 7 في 20، تيضرب 7 في 20 زائد 6 في 4، دير بين قوسين هذه زائد 6 في 4، هيا، وتيدير هكا السطر وتيدير 4 في 20. صحيح هذه، ولكن راه العملية غتكثر عليها وغيبدا يحسب 7 في 0 7 في 20 باش نخرجها كم تساوي؟ 7 في 0 0 7 في 2 14، ياك ندير زائد 6 في 4 24، هاني حطيتها. تيجي لهنا تيدير 4 في 0 4 في 20 4 في 0 0 4 في 2 8، ها هو غيحسب 140 زائد 24، ها هي 144 164، ها هي 100، انا حسبتها 164 ياك، ها هي ولات لي على 80. دابا الدراري هنا بحال كاين اللي ما تيعرفش يختزل، صافي كبر ليه العدد هنا وما تيحصلش على ديك النقطة اللي قال ليه الاستاذ ولا قالوا ليه في الامتحان احسب واختزل ما امكن، او خلى ليه هو العدد كبير. ماشي بحال واحد جا خرج ليه العملية نيشان نحطها ليه من الاول، شاف المضاعف من الاول تيلاحظ ديك ديال واش هذه مضاعف لهذه. دابا هنا نيشان جيت قلت واش 20 مضاعف 4، 20 مضاعف 4، صافي حطيت 20. واش فهمتي؟ من الاول حطيت 20 وجاني انا العدد من الاول مختزل، عكس التلميذ الاخر اللي جا دار هاد العملية وصاحي عنده، ماشي قلنا غلط، ضرب 6 في 4 ضرب 4 في 20، ها هو جا خرجها ياك، ولكن بقى ليه هاد العدد كبير هنا. وكاين اللي ما تيعرفش يختزل، كاين اللي تيخلي العدد هكا. علاش مالي انا ما نديرش هاد الطريقة من الاول؟ السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. الا بغيتوا الهندسة قولوا لي نخدم معكم الهندسة ولا مجال تنظيم البيانات ولا المهم اللي بغيتو في الرياضيات نخدموها، وحتى العربية ان شاء الله، علاش لا.